يدرى l'équipe. المهم l'équipe، دوك نروح نرجع له كروستو ونهضر معاه على بنته. بعدونا طريق بعد. راني لحقت l'équipe للجامع، اصبر ونشوفه كنا نلقاه، ان شاء الله ما يفيقليش برك. يا ربي اصبر، ما تمسخرش، راه يحوس على الكروسة تاعو. يا ربي ما يفيقليش، يا ربي. شوف شوف، يحوس عليه. هيا نزيارة، هيا لازم ندير ماريا. اصبر نحبسوه هنايا نشوف يا ربي يرجع، على بالي يرجع. نقعد نستناه هنايا حتى يرجع. اهو جاي يا جماعة، اهو جاي. اصبروا نروح ليه. السلام عليكم الحاج، عندي معك هضرة، معليش دقيقة؟ تفضل يا ولد، تفضل. بصح الحاج سلاح على جبتو. راه الحالة danger. ولا الحاج ما راح ندير لك انا، الله يهديك ان شاء الله، لا danger لا والو. المكول كاع ما فيهمش الامان هذا. اسمع الحاج، حبيت نحكي لك على بنتك، نحوس نخطبها. استنى نهضر.